عسلامة. عسلامة. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام. السلام عليكم. خويا السلام عليكم. سلام. خويا السلام عليكم. السلام عليكم. خويا السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا السلام عليكم. السلام ورحمة الله. باش تمشي تصوت؟ باش تمشي تصوت ولا ما تمشيش تصوت؟ خويا بتصوت؟ ماشي تصوت ولا ايه؟ لا. خويا بتصوت ولا ماكش بتصوت؟ مازلت ما نعرفش شكون باش نصوت، باش نصوت او مازلت ما نعرفش شكون باش نصوت. بتصوت؟ لا. لا. بتصوت ولا ماكش بتصوت؟ اكيد باش نصوت. باش تصوت؟ الانتخابات هي معناتها باش نشارك اني نجم نكون مواطن نحس روحي مواطن. بتصوت ولا ماكش بتصوت؟ لا مانيش بصوت. بتصوت ولا ماكش بتصوت؟ مانيش باش نصوت. علاش ماكش باش تصوت؟ خاطر لا علاقة. لا علاقة بالسياسة. وعلاش ماكش باش تصوت؟ على خاطر البطاقة التعريف نتاعي حضرت مؤخر، حضرت le 12 novembre و j'ai pas le droit باش نصوت، donc انا مش مسجلة في الانتخابات نتاع 2011 ولا ما سجلتش في ال site. وعلاش ماكش باش تصوت؟ خاطر الفخار يكسر بعض يخلي فيهم صوت. وعلاش ماكش باش تصوت؟ خاطر من العباد اللي مترشحين ما نتصورش معناتها عندهم، حسب رايي انا بالطبيعة، ما عندهمش معناتها ال maturité اللازمة باش انا نجم نعطيه صوتي. علاش؟ خاطر مازال ما وصلناش للعباد اللي تخمم كان في تونس وتخمم في مصلحة تونس كل شيء. فما برشا عباد اي واحد تو مترشحين الكل انا باش نعطيه صوتي هو باش يمشي يخدم مصالحه هو، وانا نعمل لكم وانا نعمل لكم ونوعدكم شنو روحكم فما شيء. وما عندكش فكرة علاش الحيرة هذه معناها؟ ممكن خاطر زوز ما يمثلونيش برشا. لازم نزيد نشوفهم هما شنو باش يعملوا. علاش ماكش تصوت؟ بالنسبة لي المرزوقي وباجي قايد السبسي وجهين لي عملة واحدة. شكون باش نصوت؟ هذه شكون باش تصوت؟ باش نحط ورقة بيضاء، لأنه رافض الزوز مترشحين للرئاسية بحكم أنه الزوز عندهم تاريخ معناتها لا شعبي، قرارات لا شعبية، ماهمش يساعدونا. وعلاش ماكش تصوت؟ نصوت اللي يستحق التصويت. علاش ماكش تصوت؟ اما مش مانيش باش نصوت معناتها مش باش نصوت تصويت، لا باش نصوت انا، اما بطريقة اخرى، مش باش نصوت بالطريقة نتاع المرزوقي ولا واضح سبسي. وعلاش ماكش باش تصوت؟ مش باش نصوت كلمة بعد الانتخابات الاولى والانتخابات الثانية، علاش مش باش نصوت؟ خاطر الشعب بالحق بعد باش ياكل سنية ماكل اللي قاعد صاير في البلاد هذايا ما بين الناظم وبين النادي. انا راني موافق على الناظم موافق على النادي. اول حاجة انا كان كوني بروزت في ثورة 14 جانفي فصل معين هبطنا وكل شيء ودفعنا وكذا وحبينا على حقوقنا حبينا على حاجة. انا نعرف شطر المناضلين الكل نعرفهم كلهم في الجبهة الشعبية.